بسم الله الرحمن الرحيم. رجال التالتة اعدادي، اهلا وسهلا بيكم في الوحدة الاولى والدرس الاول، الحركة في اتجاه واحد. واول جزئية عندنا في الدرس الاول بتتكلم عن الحركة. وقبل ما نخش في الحركة وتعريف الحركة، عايزين نفرق ما بين الحركة وما بين السكون. لو قلت لك ان احنا عندنا متسابق او لاعب بيتخطى حاجز، فاللاعب هنا هوصفه بانه في حالة حركة، لان موضعه بيتغير بمرور الزمن. أما الحاجز فده جسم ثابت. ليه ثابت؟ لأن موضعه ثابت بمرور الزمن. ومن هنا نقدر نعرف الحركة بأن هي تغير موضع جسم زي اللاعب مثلا بالنسبة لجسم آخر ثابت زي الحاجز بمرور الزمن. تاني تعريف عندنا وهو الحركة في اتجاه واحد، ودي معناها ان الجسم بيتحرك في مسار واحد، والمسار ده ممكن يكون مستقيم وممكن يكون منحني وممكن يكون الاتنين مع بعض، زي مثلا حركة القطار أو حركة المترو أو حتى حركة العربية. وخلي بالك، الحركة في اتجاه واحد وفي خط مستقيم دي أبسط أنواع الحركة. ومن الأسئلة الشهيرة في الجزئية دي سؤال علل: تعتبر حركة القطار من أمثلة الحركة في اتجاه واحد؟ هقول له لأن القطار بيتحرك في مسار مستقيم أو منحني أو كلاهما معا. تاني جزئية عندنا بتتكلم عن السرعة. والسرعة ده باختصار هو مصطلح لوصف ومقارنة حركة الأجسام. يعني ايه الكلام ده؟ هقول لك هنفترض ان احنا عندنا عربيتين. العربية الأولى قطعت مسافة 100 متر في 5 ثواني، أما العربية التانية قطعت مسافة 50 متر في نفس ال5 ثواني. وجيت سألتك مين فيهم أسرع؟ أكيد هتقول لي العربية الأولى، لأنها في خلال 5 ثواني قطعت 100 متر، اما التانية في نفس ال5 ثواني قطعت 50 متر بس. طيب لو قلت لك مثال تاني، ان احنا عندنا برضو عربيتين قطعوا مسافة 100 متر، الاولى قطعت ال 100 متر في 5 ثواني بس، اما التانية قطعت ال 100 متر في 10 ثواني. وجيت برضو سألتك نفس السؤال، مين فيهم اسرع؟ هتقول لي العربية الاولى، لان هي قطعت 5 ثواني في ال 100 متر، اما التانية قطعت 10 ثواني في نفس ال 100 متر. اللي نستنتجه من المثالين دول ان السرعة بتعتمد على عاملين اساسيين، هما المسافة اللي الجسم بيقطعها والزمن المستغرق في قطع المسافة. من هنا نقدر نستنتج قانون السرعة، وهو ان عند السرعة بتساوي المسافة على الزمن. ونقدر نختصر السرعة بالحرف عين، والمسافة بالحرف فاء، والزمن بالحرف زين. وبناء برضو على المثالين اللي احنا خدناهم نقدر نجيب تعريف السرعة. السرعة لها تعريفين. التعريف الاول هو المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. شفتوا المثال التاني لما قلنا ان العربيتين قطعوا 100 متر، بس دي في 5 ثواني ودي في 10 ثواني، فالمسافة اللي قطعتها العربية خلال وحدة الزمن دي بتعبر عن السرعة. ولو رجعنا للمثال الأول هنلاقي إن تعريف السرعة هو المعدل الزمني اللي هو كان 5 ثواني للتغير في المسافة. المسافة اتغيرت مرة 100 متر ومرة 50 متر. نخش على الجزئية الثالثة وهي وحدات القياس. عايزك تركز معايا في وحدات القياس، وبإذن الله هتطلع فاهمهم وهتعرف تحول من أي وحدة لوحدة بسهولة. عندي أول حاجة المسافة عندي فيها 3 وحدات: سنتيمتر ومتر وكيلومتر. لو أنا هحول من سنتيمتر لمتر فأنا هقسم على 100. لو أنا هحول من متر لكيلومتر فأنا هقسم على 1000. دايما طول ما أنت بتطلع من الوحدة الصغيرة للوحدة الكبيرة بتقسم. طيب من الوحدة الكبيرة للوحدة الصغيرة بنضرب. من كيلومتر لمتر فانا هضرب في 1000، ومن متر لسنتيمتر فانا هضرب في 100. الوحده الثانيه عندي هي وحده الزمن. والزمن زي ما احنا عارفين ان هو في ثانيه وفي دقيقه وفي ساعه. وزي ما اتفقنا برضو ان احنا لو هنحول من الصغير للكبير بنقسم. طيب لو هحول الثواني لدقائق فانا هقسم على 60. لو هحول الدقائق لساعات فانا هقسم على 60 برضو. طيب العكس، لو انا هحول من ساعه لدقيقه فانا هضرب في 60. طب من دقيقه لثانيه هضرب في 60 برضو. اخر حاجه عندنا السرعه وليها وحدتين: كيلومتر لكل ساعه او متر لكل ثانيه. ولو عايز احول من كيلومتر على الساعه لمتر على الثانيه هضرب في 5 على 18. طيب ولو عايز احول من متر لثانيه هقسم 5 على 18. جت منين 5 على 18؟ اقول لك تعالى نعمل تحويله مع بعضينا كده من كيلومتر لساعه. لو انا عندي 1 كيلومتر على ساعه واحده بس، فعلشان احول من كيلومتر لمتر فانا بضرب في 1000. طيب عشان احول من ساعه لثانيه، لان هنا الوحده بالمتر فلازم تكون على الثانيه، فالساعه هضربها في 60 عشان تديني دقيقه، وهضربها في 60 تاني عشان تديني ثواني. فكده عندي 1000 متر على 3600 ثانيه. تعملهم على الآلة الحاسبه يطلعوا لك 5 على 18 متر لكل ثانيه. ومن الاسئله الشهيره في الجزئيه دي سؤال: متى يتساوى مقدار سرعه الجسم مع مقدار المسافه التي يقطعها؟ يعني امتى سرعه الجسم تساوي المسافه؟ اقول لك عندما يقطع الجسم المسافه خلال وحده الزمن. يعني ايه الكلام ده؟ وحده الزمن يعني واحد، سواء 1 ثانيه او 1 دقيقه او 1 ساعه. فلما
الجسم يقطع مسافة خلال ثانية أو خلال دقيقة واحدة بس أو خلال ساعة، فالمسافة هنا بتساوي السرعة. طيب ناخد مثال عشان برضو نفهمها. لو عندنا شخص بيجري 5 متر كل ثانية وعايزين نجيب سرعته، فأنا بقول إن السرعة بتساوي المسافة على الزمن، وهنا عندي المسافة 5 متر والزمن 1 ثانية، ف5 على 1 هتديني 5، يبقى هنا المسافة 5 متر والسرعة برضو 5 متر لكل ثانية. ناخد مثال كمان عشان توضح أكتر. لو أنا عندي عربية اتحركت 100 كيلو متر في ساعة واحدة بس، السرعة بتاعتها هتكون كام؟ أقول لك قانون السرعة بيساوي المسافة على الزمن. المسافة عندي 100 كيلو متر والزمن 1 ساعة، فال100 على الواحد هتديني 100. هنا المسافة بتساوي السرعة. ومن ضمن الأسئلة الشهيرة برضو في الجزئية دي، ما معنى قولنا أن طائرة تتحرك بسرعة مقدارها 500 كيلو متر في الساعة؟ أقول له أي أن الطائرة تقطع مسافة 500 كيلو متر في الساعة الواحدة. مثال كمان على معنى قولنا أن، لو قال لي سيارة متحركة تقطع مسافة 100 متر في زمن قدره 2 ثانية، إيه معنى الكلام ده؟ أقول له أي أن السيارة تتحرك بسرعة مقدارها 50 كيلو متر لكل ثانية. جت منين ال 50؟ أقول لك قانون السرعة برضو بيقول إن السرعة بتساوي المسافة على الزمن، والمسافة عندي 100 متر والزمن ثانيتين، فال100 على الاتنين تديني 50. معنى إن العربية بتقطع مسافة 100 متر كل ثانيتين، معنى كده انها بتتحرك بسرعة مقدارها 50 متر لكل ثانية. سؤال ماذا يحدث عنده؟ ركز معايا وهديك الطريقة اللي تخليك تحل اي سؤال ماذا يحدث بكل سهولة في الجزئية دي. يقولك ماذا يحدث اذا قطع جسم متحرك نفس المسافة التي تحركها في نص الزمن. بكل سهولة هجيب القانون بتاع السرعة. السرعة بتساوي ايه؟ بتساوي المسافة على الزمن. انا عندي هنا الجسم قطع نفس المسافة دي اللي هي بتساوي 1 على نص الزمن، تحركها في نص الزمن، يبقى هنعوض عن الزمن بنص. 1 على نص يديني كام؟ 2، يبقى السرعة في النهاية هتساوي كام؟ 2. ايه معنى الكلام ده؟ ان سرعة الجسم تزداد الى الضعف. طيب مثال كمان يقول لك ماذا يحدث للسرعة اذا استغرق جسم متحرك ضعف الزمن لقطع نص المسافة؟ اقول له سهلة، اجيب قانون السرعة بتساوي المسافة على الزمن، فالجسم هنا قطع ضعف الزمن يعني 2، ونص المسافة معناها نص، فنص على 2 هيديني ربع، فهنا تقل سرعة الجسم المتحرك إلى الربع. طيب إيه اللي نستنتجه من الجزئية دي؟ إن العلاقة ما بين المسافة والسرعة علاقة طردية، والعلاقة ما بين السرعة والزمن علاقة عكسية. طبعا انا عايزك تحفظ وتفهم كمان جت منين العلاقة الطردية وجت منين العلاقة العكسية. طالما البسط مع البسط فدي دايما علاقة طردية. طيب لو بسط مع مقام علاقة عكسية. فانا عندي طبعا هنا السرعة على 1، فعندي السرعة والمسافة الاتنين بسط، فالسرعة بتتناسب طرديا مع المسافة، انما الزمن في المقام فالسرعة بتتناسب عكسيا مع الزمن. طيب يعني ايه علاقة طردية؟ علاقة طردية يعني كل المسافة ما تزيد السرعة، وكل ما السرعة تزيد المسافة. طيب العلاقة العكسية ما بين السرعة وما بين الزمن معناها ايه؟ معناها ان كل ما السرعة تزيد الزمن يقل، طيب كل الزمن ما يزيد السرعة تقل. ومن الأسئلة الشهيرة في الجزئية دي سؤال علل، يقول لك تزداد سرعة الجسم المتحرك كلما زادت المسافة خلال نفس الزمن. اقول له لان السرعة بتتناسب طرديا مع المسافة عند ثبوت الزمن، يعني ما دام الزمن ثابت لو المسافة زادت السرعة برضه هتزيد معاها، والعكس صحيح. نفس السؤال لو قال لي تزداد سرعة الجسم المتحرك كلما قل الزمن المستغرق لقطع نفس المسافة. اقول له لان السرعة بتتناسب عكسيا مع الزمن عند ثبوت المسافة، لو الزمن زاد السرعة تقل. ركزوا معايا في النقطة اللي جاية دي. لما كان بيديني المسافة وبيديني الزمن ويطلب مني السرعة، وقتها كنت بقسم المسافة على الزمن. طيب لو طالب مني المسافة او طالب مني الزمن احسبها ازاي؟ اقول لك بص معايا على المثلث، لما نحب نحسب السرعه فاحنا بنقسم المسافه على الزمن، حفظناها دي. طيب لما بنحب نجيب المسافه بنضرب السرعه في الزمن، ولما بنحب نجيب الزمن بنقسم المسافه على السرعه. وخلينا ناخد 3 امثله كده نطبق عليهم السرعه والمسافه والزمن. المثال الاول بيقول لي في سياره بتقطع مسافه 100 متر في 4 ثواني، احسب السرعة بتاعتها. وقبل ما تبدأ في حل المسألة لازم يكون عندك خطوات حل المسألة. خطوات حل المسألة بتبتدي بان انت بتكتب المعطيات الاول اللي موجودة عندك في المسألة، بعدين تبدأ تكتب القانون وتفكر في الحل. فانا المعطيات اللي عندي المسافة 100 متر ومديني الزمن 4 ثواني، اكتب القانون يعني 100 على 4 يديني 25، وما تنساش متر لكل ثانية. تاني مثال عندي بيقول لي اذا تحرك قطار بسرعة 100 كيلومتر لكل ساعة فانه يقطع مسافة قدرها 400
400 كيلو متر في زمن قدره نقط في الساعة. أول حاجة زي ما اتفقنا نبدأ بالمعطيات. عندي أول حاجة السرعة بتساوي 100 كيلو متر لكل ساعة، وعندي المسافة 400 كيلو متر. طالب مني الزمن. نرجع نبص للمثلث نلاقي إن الزمن بيساوي المسافة على السرعة. أكتب عندي المسافة 400 كيلو متر وعندي السرعة 100 كيلو متر، تديني 4 ساعة. طيب المثال الثالث والأخير، لو عندي سلحفة بتتحرك بسرعة 2 سنتيمتر لكل دقيقة لمدة 10 دقايق، احسب المسافة التي تقطعها السلحفة. أقول له أول حاجة المعطيات اللي عندي السرعة بتساوي 2 سنتيمتر لكل دقيقة. تاني حاجة عندي الزمن بيساوي 10 دقايق، وهو طالب مني في المسألة إن أنا أحسب المسافة. فأبص للمثلث، المسافة بتساوي إيه؟ بتساوي السرعة في الزمن، تديني 2 في 10 يساوي 20 سنتي متر. طبعا الثلاث امثله بالنسبه لقانون السرعه دول يا دوب مسحه زور، بس احنا علشان ما نطولش وقت الفيديو ونركز على الشرح اكتر فاحنا هنقلل الامثله، وان شاء الله هيكون في فيديو منفصل هيكون في اسئله كتير جدا على الدرس بالكامل. ثالث عنصر عندي انواع السرعه عندي نوعين، سرعه منتظمه وسرعه غير منتظمه. طيب ايه الفرق بينهم؟ بصوا معايا في الصوره اللي قدامك دي، انا عندي هنا متسابق بيقطع مسافات متساويه في ازمنه متساويه، الزمن 1 ثانيه والمسافه 5 متر، فهو كل ثانية بيقطع 5 متر. إذا السرعة عندي هنا سرعة منتظمة أو بنسميها سرعة ثابتة ما بتتغيرش. ومن هنا نقدر نطلع تعريف السرعة المنتظمة، وهو إن الجسم بيقطع مسافات متساوية في أزمنة متساوية. ومن الأسئلة المشهورة في النقطة دي، ما معنى قولنا أن سيارة تتحرك بسرعة منتظمة قدرها 70 كيلومتر لكل ساعة؟ أقول له أي أن السيارة تتحرك بسرعة ثابتة بحيث أنها تقطع 70 كيلومتر كل ساعة. ليه؟ لأن سرعتها منتظمة. بصوا معايا في الصورة اللي قدامكم دي، المتسابق الأول بيقطع مسافات غير متساوية، مرة 5 متر ومرة 7 متر مرة 9 متر وهكذا، بس عند الزمن متساوي. والمتسابق الثاني بيقطع مسافات متساوية اللي هي 5 متر بس الزمن غير متساوي، مرة يقطع ال5 متر في ثانية، مرة ياخدهم على ثانيتين، مرة ياخدهم على 4 ثواني وهكذا. فهنا السرعة غير منتظمة. ليه؟ لأن الجسم يقطع مسافات غير متساوية بس في أزمنة متساوية، أو مسافات متساوية بس في أزمنة غير متساوية. ومن هنا يجي لك سؤال علل، يتحرك مترو الأنفاق بسرعة غير منتظمة. أقول له لأن المترو إما بيقطع مسافات غير متساوية بس في أزمنة متساوية، أو بيقطع مسافات متساوية بس في أزمنة غير متساوية. علشان كده نقدر نوصف السرعة بتاعته بأن هي سرعة غير منتظمة. طيب سؤال علل كمان، يصعب عمليا حركة سيارة بسرعة منتظمة. معنى السؤال ليه ما ينفعش عربية تمشي بسرعة منتظمة؟ الموضوع ده صعب. أقول له لأن سرعة السيارة بتتغير حسب أحوال الطريق، فالطريق مش دايما ثابت، فأحوال الطريق ممكن تكون مزدحمة، ممكن يكون ما فيش ازدحام، فعلى حسب أحوال الطريق على حسب السرعة. وبرضه من الأسئلة اللي ممكن تيجي في الجزئية دي، علل أهمية وجود عداد السرعة سواء كان في الطائرات أو كان في السيارات. إجابتهم واحدة. أقول له لأنه يستخدم في معرفة مقدار السرعة مباشرة. عداد السرعة بيعرفني السرعة المباشرة اللي أنا ماشي بيها، فعلشان كده أقدر أتفادى مخالفات المرور، أقدر أظبط السرعة بتاعتي على حسب الرحلة اللي أنا ماشي فيها. طبعا احنا اتفقنا أن عندنا السرعة ليها نوعين، سرعة منتظمة وسرعة غير منتظمة. وقلنا لما السرعة بتكون منتظمة بتكون مسافات متساوية على أزمنة متساوية، ودي بنحسبها بقانون السرعة. طيب لو أنا عندي جسم الحركة بتاعته مش منتظمة، يعني بيقطع مسافات غير متساوية في أزمنة متساوية أو العكس، وقتها بنلجأ لقانون السرعة المتوسطة علشان نحسب متوسط السرعة اللي الجسم بيتحرك بيها، لأن احنا ما نقدرش نحط له سرعة لأن السرعة بتاعته بتتغير زي ما اتفقنا حسب أحوال الطريق، فهنا ما ينفعش نحط له سرعة ثابتة. فقانون السرعة المتوسطة بيقول المسافة الكلية على الزمن الكلي، فاحنا بنشوف الجسم اتحرك مسافات قد ايه وبنجمعهم وبنقسمهم على الزمن الكلي. تعريف السرعة المتوسطة جاي من قانون السرعة المتوسطة، هو المسافة الكلية التي يقطعها الجسم مقسومة على الزمن الكلي. طيب ناخد مثال، لو عندنا جسم قطع مسافة 84 متر في 12 ثانية، وبعدها قطع مسافة 56 متر في 8 ثواني، وبعدها قطع مسافة 28 متر في 4 ثواني، هنا ما نقدرش نحط له سرعة ثابتة لأنه قطع مسافات مختلفة وفي أزمنة كمان مختلفة، فبنلجأ لقانون السرعة المتوسطة، بنجمع الزمن الكلي وبنجمع المسافة الكلية ونقسم المسافة على الزمن. المسافة عندي 84 و56 و28 يديني 168، و12 و8 و4 يدينا 24، نقسم
اقسمهم يطلع لي 7 متر لكل ثانية. يبقى هنا السرعة المتوسطة للجسم هي 7 متر لكل ثانية. وبنفرق ما بين قانون السرعة المنتظمة وقانون السرعة المتوسطة بالشرطة اللي بنحطها على حرف العين في السرعة المتوسطة. طيب سؤال: ما معنى قولنا أن سرعة متوسطة لقارب 30 كيلومتر لكل ساعة؟ ده معناه إيه؟ معناه إن المسافة الكلية اللي بيقطعها القارب خلال ساعة واحدة تساوي 30 كيلومتر. برضو ممكن يقول لي متى تتساوى السرعة المتوسطة مع قيمة السرعة، أو متى تختلف السرعة المتوسطة مع قيمة السرعة. أقول له هي بتتساوى عندما يتحرك الجسم بحركة منتظمة، وبتختلف لما الجسم بيتحرك حركة غير منتظمة. فلو الجسم اتحرك حركة منتظمة، وقتها الناتج اللي هيطلع من السرعة هيساوي السرعة النسبية. ركزوا معايا في الجزئية الأخيرة في الدرس اللي هي السرعة النسبية. أول حاجة هنعرفها يعني إيه سرعة نسبية. السرعة النسبية هي سرعة جسم متحرك، عربية مثلا، بالنسبة لمراقب. المراقب ده الشخص اللي بيراقب السرعة ويقدر يقدر سرعة الجسم المتحرك. يعني نقدر نقول إن السرعة النسبية هي سرعة الجسم بالنسبة للمراقب. يجي لك سؤال في الجزئية دي يقول لك: ما معنى قولنا أن السرعة النسبية لسيارة متحركة تساوي 90 كيلومتر لكل ساعة؟ أقول له أي أن السرعة النسبية أي أن سرعة السيارة بالنسبة للمراقب تساوي 90 كيلومتر لكل ساعة، لأن احنا زي ما اتفقنا أن السرعة النسبية هي سرعة الجسم بالنسبة لمين؟ بالنسبة للمراقب. طيب إزاي نقيس السرعة النسبية؟ السرعة النسبية بتختلف حسب حالة المراقب واتجاه الحركة بتاع المراقب، وعندي 4 حالات لكده. الحالة الأولى لو الجسم متحرك والمراقب ساكن، وقتها السرعة النسبية هتساوي السرعة الفعلية. يعني ايه الكلام ده؟ يعني المراقب ساكن مكانه وبيلاحظ الجسم بنفس السرعة اللي هو بيتحرك بيها. طيب خلونا ناخد مثال: لو عندي حكم في مباراة بيراقب اللاعبين، ففي لاعب منهم بيجري بسرعة متوسطة مقدارها 15 متر لكل ثانية، وقتها السرعة النسبية بتاعته هتكون كام؟ اولا انا عندي الحكم ثابت في مكانه، يبقى السرعه النسبيه هتساوي السرعه الفعليه، هتساوي 15 متر لكل ثانيه. ودي اول حاله. الحاله الثانيه لو عندي الجسم متحرك والمراقب برضه متحرك، بس خلي بالك المره دي المراقب بيتحرك عكس الاتجاه، لان بعد شويه هيكون في نفس الاتجاه. خلونا نركز في ان الجسم متحرك والمراقب متحرك، بس الاثنين في عكس اتجاه بعضهم. هنا السرعه النسبيه هتساوي مجموع السرعتين، اللي هو مجموع سرعه الجسم وسرعه المراقب. والسرعة الفعلية للجسم هتساوي السرعة النسبية ناقص سرعة المراقب. ناخد مثال: لو أنا عندي جسم بيتحرك بسرعة 2 متر لكل ثانية، فعكس اتجاه مراقب بيتحرك بسرعة 3 متر لكل ثانية، وقتها السرعة النسبية تكون كام؟ أقول له أولا الجسمين بيتحركوا في عكس اتجاه بعضهم، يبقى عندي السرعة النسبية بتساوي مجموع السرعتين، فالجسم زائد سرعة المراقب يديني 5 متر لكل ثانية. الحالة الثالثة عندي جسم متحرك والمراقب برضه متحرك بس في نفس الاتجاه. هنا القانون هيساوي السرعة الفعلية للجسم ناقص سرعة المراقب. ناخد مثال: لو عندي شخص بيجري خلف سيارة سرعته 3 متر لكل ثانية، والسيارة سرعتها 25 متر لكل ثانية، وجيت قلت لك احسب لي السرعة النسبية، اقول لك ما تنساش المعطيات عندنا: المراقب اللي هو الشخص سرعته 3 متر لكل ثانية، والجسم المتحرك اللي هو السيارة بيساوي 25 متر لكل ثانية. والقانون بيقول ان السرعة النسبية لما يكون الجسم المتحرك والمراقب الاثنين في نفس الاتجاه هيساوي الفرق ما بين السرعتين. فانا عندي سرعة السيارة 25 والمراقب سرعته 3 تديني 22 متر لكل ثانية. طيب الحالة الرابعة والأخيرة بيقول لي إن أنا عندي الجسم متحرك والمراقب متحرك والاتنين في نفس الاتجاه بس بنفس السرعة، يعني سرعة المراقب هتساوي سرعة الجسم. هنا بقى دايما السرعة النسبية هتساوي الفرق ما بين السرعتين هيديني صفر. فلنفترض مثلا إن في عربيتين ماشيين جنب بعض، العربية الأولى ماشية بسرعة 80 كيلومتر لكل ساعة، والعربية التانية برضو ماشية ب 80 كيلومتر لكل ساعة، فالفرق ما بين السرعتين 80 ناقص 80 هيديني صفر. طيب ركز معايا، لو جالك سؤال بيقولك متى تكون السرعة النسبية لجسم متحرك ضعف السرعة الفعلية، الإجابة هتكون إيه؟ أقول له عندما يكون المراقب متحرك في عكس اتجاه حركة الجسم وبنفس السرعة. إزاي الكلام ده؟ أقول له لما المراقب بيتحرك عكس اتجاه حركة الجسم، وقتها هنجمع السرعتين فالسرعة هتزيد
الضعف. طيب في نفس الجزئية لو قال لي متى تكون السرعة النسبية لجسم متحرك بتساوي صفر، طبعا دي سهلة، اقول له لما المراقب يكون متحرك في نفس اتجاه حركة الجسم ونفس السرعة. برضو ممكن يجيبه بصيغة تاني، لو قال لي علل تبدو سيارة متحركة بالنسبة لمراقب متحرك بنفس السرعة وفي نفس الاتجاه ساكنة. يعني بيقول لك لو المراقب والسيارة الاتنين بنفس السرعة وفي نفس الاتجاه هتحس ان السيارة ساكنة. اقول له طبعا لان السرعة النسبية بتساوي الصفر. اتمنى يكون الدرس عجبكم ان شاء الله، ولو عندك اي استفسار او اي سؤال تقدر تكتبه في الكومنتات وهنرد عليك ان شاء الله. اشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.